كاش اخبار، كاش مشاكل، كاش ما راه صاري، كاش ما راه صاري. اي قال لك كاين واحد، والله لا العظيم شو انا كي نجيب لكم dossier، jamais نجيب لكم dossier كذب، mais كاين هذا dossier، بصح شي ما نهضرش فيه تفاصيل، خلو حتى تخرج، حتى تحط قناة النهار ولا تحط قناة الشروق ولا يخرج كاش واحد جايب ال dossier صحيح يحطه لكم بالاسماوات من ال A لل Z. بصح انا باش نهضر ما نهضرش، نعطيكم غير رؤوس اقلام، رؤوس الاقلام تاع هذا ال dossier. واش يقول؟ كاين مؤثر دخل للجزائر حامل للجنسيتين، حامل جنسية عربية. نعطيهم لكم لغز نتوما فكوها وحدكم. وحامل للجنسية تاع واحد البلاد ما تسماش. هو نهار اللي راح قدم الفيزا بالجنسية العربية تاعو داروا له تحقيق على المستوى الفيزا اللي عنده، mais كي دخل ودار ضجة إعلامية وكي خرج تحققت منه البلاد، في بلاده لقاتها باللي حاصل على جنسيتين. دروك هو تسجل جاسوس في الجزائر، وال clique اللي كانت تدور معاه راهم يعيط لهم وحده بوحده بوحده للتحقيق. البنات شفتوني حطيت لكم فيديو جديد، ما تسقسونيش، صاي انا قلت لكم راه يدور جديد بين المؤثرين، مؤثرات، مؤثرون في الجزائر. كاين انسان حامل جنسيتين، جنسية عربية دخل بها طاولة فيزا، كي دار ضجه وعاود رجع لبلادو الجزائر، تحققت شنو هو السبب الزيارة وشنو هو سبب الضجة، لقاو عنده جنسية تاع بلاد خلاف، جنسية اسرائيلية. انصدموا ولاو في تحقيق عميق، ودار فيزا من جديد باش يجي للجزائر السيمانة اللي فاتت وتم الرفض في السفارة. من بعد كينا ولاو يلمدوا في ال clique كاع اللي دار معاه، اللي تصور معاه، اللي قعد معاه. قلت لك ديري، راني صورت لكم ها وين.